بريك دنوني باللحم وبالدجاج، هذه وصفتنا اليوم. ما تنساوش تسجلوها ونستناو تشجيعكم كالعادة. على كيلتين فرينة زدنا كيلة سميد أرطب، كيلة سميد متوسط، ملح، نص كيلة زيت زيتونة ونص كيلة زبدة، وتنجموا تعوضوا الزبدة بزيت زيتونة. بثبثنا العجينة بالباهي ولميناها بشوية ماء حتى لين تحصلنا على عجينة طرية كما تشوفوا. الحشو الأول قلينا في زيت زيتونة، بصل، لحم مفروم وفوحناهم، ملح، فلفل أكحل، تابل وكروية. وبعد ما برد الخليط زدناه جبن وشوية بندق اختياري. الخليط الثاني قلينا في زيت زيتونة، بصل ودجاج مفروم فوحناه، ملح، زنجبيل، كركم وفلفل أكحل. بعد زدناهم شوية معدنوس وجبن. تو باش نحلو العجينة على شوية سميد أرطب باش تجي كعبة بريك الدنوني مزيانة من برا. بعد ما قصينا العجينة لدوائر استعملنا القالب باش شكلنا كعبات بريك الدنوني بعد ما دهنا الأحراف بالماء، وإذا ما عندكش القالب تنجم تسكرها بالفرشيطة. فهمتي. وتو نقليو كعبات بريك الدنوني في زيت غار. وإن شاء الله عجبتكم الوصفة وشاهية طيبة.